كده القطبية السالبة والموجبة وعلاقتهم بدرجة الحرارة الناتجة. أول حاجة في التيار المستمر يكون القطبية عكسة، يبقى سلك الإلكترود بيكون متوصل واخد قطب موجب، وتكون تسري الإلكترونات في هذه القطبية من المشغولة إلى الإلكترود، وبذلك تتركز معظم الحرارة المتولدة في حتة في الإلكترود، يعني الحرارة المتولدة تتركز كلها على سلك الإلكترود واخد جزء الموجب. والمحافظة برضه على الإلكترود ومنعه من الانصهار يختار بقطر أكبر في حالة القطبية المباشرة. على سبيل المثال لو اخترنا الإلكترود بقطر 6 ملم يتحمل تيار قدرته 124 أمبير ده بقطبية عكسية، بينما يكون لو القطر الإلكترود 1.5 ملم لنفس الظروف في حالة القطبية المباشرة. في حالة القطبية العكسية بيستخدم قطر أعلى لتحمل التيار، شدة التيار تكون زي 124 أمبير قطبية عكسية. أما بالنسبة للتيار السفير القطبية مباشرة بيكون السلك الإلكترود موصل بالطرف السالب، وتستخدم القطبية دي في لحام المعادن والسبائك. ليه؟ لأن هي بتحقق لحام جيد وناجح، وتكون الحرارة أساسا مركزة في حتة على المشغولة، ويكون اللحام ذات جودة عالية. في هذه الحالة بيكون قطر سلك الإلكترود بيكون صغير فيها التيار المستمر القطبية مباشرة. الهدف كله من التيار المستمر من قطبية عكسية وقطبية مباشرة إن هنا الاختلاف في سلك الإلكترود، ده بياخد القطبية العكسية الإلكترود بياخد الجزء الموجب، أما الطرف الموجب، أما التيار المستمر القطبية المباشرة بياخد الطرف السالب، وهنشوف ده في الرسمة. نيجي تاني نوع اللي هو التيار المتردد، اللي هو بيجمع من خواص القطبية المباشرة والقطبية العكسية. تمام؟ وهذا يعني اللحام في التيار المستمر ده بيوصل عمود القطب الموجب مشغولة في القطب السالب بالإلكترود، وبذلك تتولد الحرارة أعلى عند المشغولة، ويكون عمق التغلغل أشد في حالة لحام التزويج واللحام الصلب السبائكي. ويوصل القطب الموجب بالإلكترود اللحام لينتج عمق التغلغل أقل، ويكون الشكل عندنا كده ديت علاقة القطبية بقيمة التغلغل وشكل منطقة اللحام. عندك القطبية المباشرة يكون سلك الإلكترود يكون بنطة اللحام بتكون سطحية، أما في القطبية العكسية بتكون بنطة اللحام متغلغلة في حتة في قطعة العمل نفسها. ثانيا عندك في القطبية الموجبة أما قلنا الإلكترود بيكون واخد الطرف السالب، بتكون درجة الحرارة عند 30 درجة، أما قطعة الشغل في الطرف الموجب بيكون درجة حرارته أعلى، بتكون 70 درجة. على العكس في الإلكترود القطبية في الإلكترود الموجب بتكون هنا سلك الإلكترود بياخد الطرف الموجب بتكون درجة حرارته أعلى 70 درجة مئوية، أما الشغلة بتكون درجة حرارتها 30 درجة مئوية أي أقل. عندك في القطبية المباشرة اللي هي تجمع بين الاثنين، اللي هو اللحام بالتيار المتردد اللي هو يجمع بين القطبية المباشرة والقطبية العكسية، بيكون سلك الإلكترود و 50% اللي هي درجة الحرارة، بتكون درجة الحرارة مناسبة بين سلك الإلكترود وبين قطعة العمل، سواء كان موجب واخد الطرف الموجب أو واخد الطرف السالب، فبالتالي توزع الحرارة في كل من الشغل والإلكترود عند اللحام بالقطبية المباشرة والقطبية العكسية، وعند اللحام بالتيار المتردد. يعني درجة الحرارة أو توزيع درجة الحرارة بيختلف في القطبية العكسية عن القطبية المباشرة عن اللحام بالتيار المتردد. لكل نوع وكل جزئية تختلف درجة الحرارة بالنسبة لسلك اللحام وقطعة العمل أو قطعة الشغل. نيجي عندنا تاني حاجة الثالث بند اللي هو اللحام بالإلكترود تحت حماية الغازات الخاملة. عندنا نوعين اثنين، اللحام بالقوس المعدني اللي هو الميك، النوع الثاني اللي هو اللحام القوس المعدني اللي هو التيب. عندك اللحام القوس المعدني ده هو أحد عمليات اللحام بالقوس الكهربي بصهر المعدن وقوس يحدث بين قطب اللحام المتوصل والمستهلك والمشغولة، وذلك في وجود غاز خامل واقي يمنع التأكسد. يعني ان في اثناء عمليه اللحام يكون وجود غاز، الغاز ده بيكون واقي يمنع وجود الهواء او اتحاد الهواء مع نتيجه انصهار بؤره اللحام او ارتفاع درجه الحراره او عند انصهار بؤره اللحام. ده الغاز الواقي ده بيمنع
عمليه التاكسد نتيجه عمليه اللحام. ويعرف الغاز الخامل ده ان ده لا يتفاعل مع عناصر ثانيه في ارتفاع درجات الحراره، والغرض منه ان هو حجب في لحام القوس الكهربي اللي هو المستخدم اللي هو الميج، حجب واقي لمنع وصول الهواء الجوي الى بؤره اللحام، كما انه لا تتفاعل مع المعدن المصاب ولا تذوب فيه. يعني الغاز ده بيمنع، هو عباره عن واقي او بيعمل عمليه حجب اثناء لحام القوس الكهربي لمنع عمليه التاكسد في بؤره اللحام. ويوجد بعض عناصر في النظام لحام القوس المعدني ده. عندنا كم او يعني لحام القوس المعدني الميج ده بيتكون من بعض العناصر الاساسيه: ماكينه اللحام رقم 1، جهاز التغذيه اللي هو وحده تحكم السلك، مسدس اللحام، وحده الغاز. كما بالشكل ده جيت اسطوانه الغاز، منظم الغاز، ماكينه اللحام اللي هو مصدر الطاقه، بكره سلك اللحام اللي هو جهاز تغذيه، مسدس اللحام قطعه الشغل او قطعه العمل. ماكينه اللحام بقى هناخد ماكينه ترتيب كل جزء او تعريف كل جزء. ماكينه اللحام دي تستخدم ماكينه اللحام الميج كمصدر طاقه ذو قطبيه مستمره، ده توليد تيار مباشر، ويتم التحكم بطرد وسيله جهاز التحكم بسرعه التغذيه بالسلك. طيب جهاز التغذيه بالسلك ده بيتم ادارته عن طريق جهاز سرعات او جهاز التحكم، يتم التحكم في سرعه السلك ديت اللي هو جهاز التغذيه ديت عن طريق بقره. البقره ديت كلما زاد سرعه السلك فانها تزيد من كميه الحراره الناتجه اثناء عمليه اللحام، حيث يتم ضبط ذلك على وحده التحكم بالتغذيه بسلك اللحام الموجود في مقدمه وحده جهاز التغذيه. يعني يتم التحكم في سلك اللحام ده عن طريق جهاز التغذيه اللي هو وحده التحكم في الجهاز ده. نيجي تاني حاجه مسدس اللحام، وده اللي بيحمل سلك التغذيه، وده يستخدم مسدس تشغيل سلك التغذيه وتيار اللحام وغاز الحك، اي انه ينقل التيار والغاز والسلك. ويجب الحفاظ على فوائد المسدس تنظيفه من الداخل والخارج، كما يكون قيام تنظيف دليل الدخول والخروج الذي يمر منه سلك اللحام عند تغيير البقر. يعني الفوائد بتاع مسدس اللحام ده لازم يتم المحافظه عليها من اي شوائب او اي اتربه. ليه؟ لانها مسؤوله عن خروج ودخول سلك اللحام او سلك التغذيه. نيجي بعد ذلك ديت فوهه اللحام او اللي هي اللمبه، بيقولوا عليها لمبه اللحام، تتكون من القناه الدليليه، غاز الحجب اللي هو الغاز الميج اللي هو مستخدم اللي هو بيحجب او بيمنع اللي هو الواقي، بيمنع حدوث عمليه الاكسده، مقبض المسدس، عندك الزناد، عندك سلك اللحام ناشر الغاز، رأس التلامس، دي عندك الفوهه. وده الشكل ده ممكن يجي في امتحان يقول لك اذكر الارقام الموجوده، او ممكن نرقمه يقول لك الرقم ده او ده او ده او الشكل ده، اذكر اسم الشكل مع وظيفه الاجزاء او اسماء، اذكر الاجزاء الموجوده على الشكل. اول حاجه وحده الغاز، بنكون وحده الغاز من المعادلات التاليه: اسطوانه الغاز، الخراطيم، الملف اللولبي اللي هو داخل الماكينه، عندك المنظم. دي وحده الغاز اللي هي اسطوانه الغاز. اول حاجه اسطوانه الغاز بتستخدم للحام الميج العديد من الغازات مثل ثاني اكسيد الكربون والارجون والهيليوم والخواطر. الغازات المستخدمه في لحام الميج بقى: يعمل الغاز ده على طرد الهواء الجوي اثناء عمليه اللحام، زي ما احنا قلنا بيعمل عمليه منع او واقي لمنع الاكسده. ومن الغازات المستخدمه دي بقى عندك غاز الارجون وغاز الهيليوم. غاز الارجون ده موجود في الهواء بنسبه بأعلى نسبة من باقي الغازات الخاملة، هو يستخدم في لحام الميج في لحام المعادن الحديدية. ده مميزاته رخيص الثمن مع مقارنته بالغازات الأخرى، مقاومة قليلة مع التيار، يعطي هدوء واستقرار للقوس. تاني حاجة غاز الهيليوم، وهو غالي الثمن، مميزاته ذو كثافة قليلة إذ يتزايد بسرعة ما يؤدي لاستهلاك أكثر للغاز، ومقاومته عالية للتيار أي الحرارة عالية بسبب المقاومه، ويعطي عمق الحام كبير. ديت نوعين من الغازات لهم مميزات. النوع الثالث عندك غاز ثاني اكسيد الكربون اللي هو الCO2، ده غاز شبه خامل في درجات حراره عاليه،
ويتحلل في درجات الحرارة العالية وهو رخيص الثمن ويستخدم في لحام الفولاذ الضخم فقط. الخلائط اللي هو بقى تكون خلائط من غازين اثنين أو أكثر، غازين أو أكثر، وتستخدم الخلائط لإعطاء عمق لحام واستقرار أكثر للإيه؟ للقوس، ودي أنواع الغازات المستخدمة في لحام المياه. نيجي تاني نوع، تاني بند من وحدة الغاز، الخراطيم، ودي بتصنع منها البلاستيك المرن حيث تتحمل الضغوط العالية. ثالث حاجة الملف اللولبي، وده يتحكم الملف اللولبي ده هو تدفق غاز الحاج الغاز اللي هو المستخدم اللي هو الواقي للمنع التأكسد ده. الملف ده اللي بيتحكم في تدفق الغاز ويتم تشغيل الملف اللولبي بوسيله التغذية وتيار اللحام ووسيلة الضغط على زناد مسدس اللحام. عندك المسدس ده عن طريق الضغط عليه ده بيتم تشغيل الملف اللولبي ده المتحكم في ضغط الغاز. تاني حاجة وسيلة التغذية وتيار اللحام. ثالث حاجة عندك منظم اللي هو مقياس التدفق، والمنظم ده بينظم قراءة ضغط الاسطوانة الداخلي، والآخر تحديد ضغط العمل اللي هو أنا عايزين نعرف احنا شغالين على ضغط كام أو بنظبط اللحام على ضغط كام عن طريق المنظم ده. نيجي للحام الميج ده له مميزات، إيه هي مميزات لحام الميج أو لحام بالقوس المعدني المحجب بالغاز اللي هو الميج؟ قليل الشرارة ولا ينتج عنه خبث وينتج لحام نظيف، دي أول نقطة. ثاني حاجة يعطي لحامات ذات دقة وجودة عالية، سريع الأداء خاصة عند مقارنته بالقوس الكهربي اليدوي، يمكن لحام الصفائح الرقيقة، وديت مميزاته. له عيوب برضه، يحتاج لصيانة مستمرة على طول، صعوبة التنقل من مكان لآخر، يتطلب غازات بهذا الزمن لأن هنا فوق تعتبر معدات بهذا الزمن إذ ما قورنت بمعدات اللحام بالقوس الكهربي العادي. نيجي بعد ذلك اللحام الثاني اللي هو اللحام